السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم واحد الدواء للشفاء من السعال، وخاصة الناس اللي مصابين بالسكري كيقدروش يشربوا السيرو. هاد الدواء سهل، ما فيش شي حاجة اللي كتيرة. قشور ديال الرمان، قشور الرمان، واحد الكاس كبير ديال الماء. كنديرو القشور ديال الرمان مع الماء، وكنديرو تحت واحد النار حتى كيغلى. غير كيغلى كنطفيو عليه، كيدفى شوية، نشربو منه واحد الكويس صغير في الليل، وفي الصباح هكاك إلا بقى فينا السعال نديرو العشية تاني هكاك، والصباح إن شاء الله راه إلا كتر يومين ما يبقاش السعال يدور بيك. وهذا مجرب، والجزاء اللي بغيت من عندكم نتوما هو واحد الدعوة، قولوا الله يسهل عليك. والسلام عليكم.